السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين ديالي، تبارك الله عليكم. كيف كتشوفوا جبت لكم جديد صالون ملكي. نتمنى ديروا المتابعة وتشجعونا شوية الله يحفظكم. والله الا كنديروا اكثر من جهدنا باش نوصلوا لكم الجديد. هاد الصالون ما تلقاوهش في اي بلاصة، اخر moderne ديال 2025. كاينين جوج صالونات ما شاء الله تبارك الله الرحمن، وفيهم صالون ديال des fauteuils. شوف الطبلة والخدمة في بلاصتها متقونة تحفة. شوفوا الألوان ديال الثوب متناسق مع الحيط والطابلويات، الدكاية ما شاء الله، الصندريات. والله الا كنتكرفسو بزاف المونتاج وبزاف د الحوايج وكنوصلو لكم. كاينين الناس كيشجعونا، كيبارطاجيو، كيسيبورتيو الفيديو. كاينين الناس فيهم الحسد ولا ما نعرف، كيديو المعلومة وكيهزو الفيديو كيديروه في الصفحة ديالهم، ولكن حنا ما عندناش مشكل. هذا الصالون les fauteuils زرق ملكي بالذهبي مع الطبلة ديالو. الا بغيتكم غير تقولوا لنا ما شاء الله وديروا لنا المتابعة، راه ما تخسروا والو، تبارطاجيها مع الناس ديالكم، الاصدقاء ولا شي حد محتاج دير المعلومة ولا الافكار. مرحبا بالجميع. وهذا الصالون الثالث، هذا خشب بيرني، خشب الشوك، تناسق الألوان عاود، وما شاء الله تبارك الله الرحمن. هي الخدمة بحال بحال، ولكن هذا مسبوغ بلا ذهبي، مسبوغ بالبرني. شوفوا التناسق في الألوان. شكرا لكم بزاف اخوتي وتبارك الله عليكم. والله الا راكم عزاز، سواء درتو متابعة سواء ما درتوش المتابعة، مرحبا بالجميع. اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا. النمرة 077 888 46 11. وتبارك الله عليكم كاملين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.